متابعي قناة سيج الأراضي وصفحة سيج الأراضي الخاصة بالزياني، مرحبا بكم. ما تنساوش تابوناو في القناة. مع الزبون ديال الزبون العراقي اللي déjà سيج ليه الاب ديالي في طنجة، ودابا ان شاء الله عيط ليه باش يسيج ليه الارض ديالو في اصيلة. فطلب لينا باب دميترو وباب ديال 5 متر تقريبا، هي هادي الباب دميترو. هانتوما كتشوفوا بالساروت ديالها بالمسائل ديالها كيف كتشوفوا. الباب ديال 5 متر كيف العادة، يعني امور ولات عندكم معروفة. الباب الصغيرة كيف كتشوفوا بالساروت ديالها بالقفل ديالها، ومن الداخل كيف كتشوفوا الزكارم. شوف الجال كيف كتشوفوا هنا التصوير مزيان. لو تد الريح ديال 20 جوج زكار من التحت، هانتوما كتشوفوا. نجيو لتحت جوج زكارم، هانتوما كتشوفوا جوج ديال الزكارم. ها لو تد الريح، ها الزكروم د الوسط. وما ننساوش القفل، التفاصيل كاملة، يعني حتى شي حاجة ما كنخليوها للصدفه. بالنسبة للكادر هانتوما كتشوفوا 70 على 40 par deux، هانتوما كتشوفوا. هانتوما كتشوفوا الباب كي مدريسي من داك الشيء رفيع، 5 متر، 5 متر نيشان ولا 5 متر و10، 5 متر و10، وفي العلو جوج و10، جوج و10، جوج و10 عامرو عاد les flèches، عاد les flèches. فاللي بغى الزياني يسيج ليه الارض ويدير له شي باب على الدوق ديالو، الرقم ديال الواتساب 0648 28 23 97.